المهم كاسكيطه معاه يتصلح معاه. السلام عليكم، صحة فطوركم. راح ندير لكم فيديو خفيف على les modèles اللي جبناهم. هذاك هو غدوه ان شاء الله، من غدوه بربي ان شاء الله نبداو نحلو الليل، نعتشو من les modèles هذوك تاع 150. هذو حطيناهم في ال page قبيل باش نعطيهم لكم هكا خير في الفيديو باش يبانوا مليح. موديل رائع تاع الترك، حاجة نظيفة من 10 ل 16 سنة. السومه 150 بركم معاه كاسكيطه تاعو. بس انا راكي ندير الكاسكيطه تاعو. هاي والله موديل يعني ما شاء الله. كاين اللي يجيب من ال ceinture ما تحضرش السروال، شا السروال تاعو. كاين اللي يجي منه مطلوق وكاين يجيب ال ceinture. هذا فيه les couleurs بزاف، حط ب 150 ensemble ما شاء الله. حاجة يعني ديك السنة باقي كاينه. طلعوا لنا les filles. هذا في ال Moncler فيه بزاف les motifs، فيه ال Moncler فيه هكذا. زي ما نجي التريكو تاعو باهي من 10 حتى 16 سنة، وحاجه في ال coton الله يبارك، يعني même العيد تصلح. ها هو معاه كاسكيطه ثاني يركبها له، حط هكا باش يبان. هز كي يجيب الكاسكيطه، كاين يجي كاسكيطه تاعو Moncler، كاين كل واحد وكاسكيطو. ensemble ما شاء الله 150 برك. حل les motifs صح اللي تحل اي مكان. راكم نعطيكم les modèles اللي جبنا، ربي ان شاء الله يكون يعني السوام تاعهم معقول. حتى انا هكاك هاد شو الصور هذا في Discord توني باهية عيادي وسومتها يعني 150 فراهي باطل، وحاجة تاع ترك نظيفة، سروال وحدو يعني وديك أكثر من السوم هذه. شوف التريكو تاعو في Discord بال ceinture منا يجي مطلوق من تحت بال ceinture ثاني من تحت. السومة زرك بالكبوسة تاعو راهي 150 في 3 pièces ب 150. شوف الله يبارك، هذا Discord حط من فيه و les couleurs تاعو ما شاء الله. حط شحال les couleurs تاع Moncler، les couleurs راهم ما يخلصوش. شوف هذا التريكو تاعهم ب Moncler، خليك يبان ايمن صح. شوف يجي منا يجيب السمسم بالحجره، يجيب الحجرة منا، حاجة نظيفة. دور شو السروال صحيت. شوف كيما هذه la taille الصغيرة تاعو 9 10 بصح تلبس لباس الله يبارك بالكاسكيطه Moncler نظيفة 150 في 3 pièces 150. بحال هذا ثاني يجيك شغل هذه لبس mix بنات وذكوره. هاي واقف في البالونسياغا هذا نعرف الموديل تاعو، خليه هكاك في ال série بعد. ها كيف يجي من 10 دورتو من هنا نشوف السروال تاعو. شوف كيف يجي هذا، يجي السروال تاعو منا simple ويجي منا مكتوب بال doré، يعني يصلح بنات وذكوره. تعيس السديسي ربي يحفظك. وركب له شو الكبوسه تاعو ثاني باه يبان 3 pièces. هراك الكبوسه كل موديل راهو بكاسكيطو. ها 3 pièces 150. السديسي بوزيد ويبات بوزيد يعاود زيد نعت هذا تلقاهم بربي ان شاء الله متوفرين غدوه في المحل تلقاهم متوفرين. هذا Discord la couleur deuxième تاعو. المهم تريكو يعني وحده يصلح باهي الله يبارك عيادي وكلشي. تريكو نظيف حاجة تاع طرق في القطن. وها سروالو من تحت يجي مطلوق ثاني باهي 150 ومعاه كبوستو ثاني. ها كنا les couleurs تاعو كامل صح. دور شوية من هنا بكاسكيطه كيبان. بارطاجيو خاوتي حبابكم صحاباتكم كامل ان شاء الله يلبسوا. هذا Discord في ال jaune ومزال في ال orange. هذا Discord كيما تاع دوكا ويجي في ال jaune، jaune vert كيف كيف ثاني من 10 ل 16 سنة و 16 سنة تاعو لباسها سما واحد بصحته ولا تجيه. عطاك مزنعتو السروال برك يتقطع، عاد تقطع ما والو تاع ترك تقطع. قول ايمن حاطو local ولا ها تفرج. هذه في ال Discord في ال vert بالكبوسه السيافي عيادي مليحة 150. نعتو les couleurs تاعهم كامل حط زيد تاع ايمن les couleurs هذه orange ثاني باهيه هذه كيف. هذا شوف التيشيرت تاعك كيف يجي 3 pièces 150 3 pièces حاجة مليحة. ها سروالها كيف يجي ثاني في ال simple. ها تشوف حاجة قطن بلا كاسكيت 150 3 pièces 150. نبالونسياغا ثاني هذا حط ليه باش من les couleurs مازلنا ما حليناش ايمن. هاك ال bleu ciel ثاني ما حليناش. هذا في الفيرساتشي كيف كيف ثاني. هذا ثاني huit من حتى لل 16. السروال تاعو يجي فيرساتشي حتى هو مع الكبوسه تاعو. ها هي. 150، نظيفة وقطن وكل شيء، trois pièces 150، يعني سومتها معقولة، وبربي ان شاء الله يعني ناس كامل تشريها. كاينة ال quantité، كاينة منها بزاف. شكرا خويا عماد، والله détail برك خويا، جملة ما نخدموش والله، الساعة هذه détail برك. هاي trois pièces الكبوسة تاعها ثاني كيف كيف ركبها، كاسكيطة وسروال نظيف 150. من تشوف ال bleu تاعها، وفيها ثاني couleur خلاف ال jaune، هاي bleu ciel وال jaune. هذه في l'orange، يعني عندنا هذه square d'orange، زيدنا حتى ايمن تشوف هذه فيرساتشي في ال jaune. الله يبارك، حاجة نظيفة يعني ما شاء الله، وغدوة تكون متوفرة في المحل. هذا 10 13 14، 13 14 تاعو ثاني لباس فيرساتشي، 3 pièces les marques فيرساتشي، مونكلير، ديسكوار، يعني فيهم بزاف خاص les marques. هذه surtout ال modèle هذا couleur هذا ما شاء الله، couleur هذا مليح بزاف. 3 pièces ب150، ومفاجآت مازالو كاينين. ها راه جايبين سلعة ان شاء الله بسومة يعني تكون معقولة شوية. السنة السلعة غالية الله غالب. كاين هذا يجيب بالقبضة من تحت، السروال تاعو حتى هو بالكاسكيطة، وفيه الالوان، فيه بزاف الالوان. صح رمضانك خويا فيصل. هذاك الشيء طومي، هيه فيه ثاني الطومي، هيه في ال bleu ناتشو سروال الطومي هذاك. هذا في الطومي ماركة طومي، ها هو سروالو كيف يجي، ومعاه تجي كاسكيت طومي ثانية، ها يجي مبروش منا. المحل راهو في المدينة الجديدة اللي منجلي 400 قدام سامسونج، يعني اللي يجي الريتاج القديم يسقسي برك، اي واحد يسقسي على الريتاج القديم راني تحته ماشي بعيد عليه. هذيك طومي couleur في ال rose، واللي يعني ما يعرفش المحل ولا يهز الرقم الهاتف من page يعيط برك نقيديوه هنا طول الطريق. هذا في الطومي، ها سروالو باهي، حاجة قطن باردة كيف الله يبارك. وهاي الكبوسه تاعو كيف كيف، يعني هادو كامل 150. كاين الكبير 16، الكبير 16 تاعو وشي لباس شوية 16 تاعو ça va. ها زدنا ثاني اللي بالشورت ايمن، وكاين جبنا لكم في الصغار ثاني ما نسيناهمش، دو 4 6 حد تشوف ميكي ماوس، حاجة نظيفة. هاد تشوف يعني التريكو تاعو صحيت. هذا 3 pièces يجيب ال pochette، ها حتى هو 150 سومه وحده، وكاطافوت من لورا. زيدنا على السروال تاعو، شوف التريكو تاعو الله يبارك، وبال pochette تاعو، ومعاه ال pantacourt هذا شازيماه combat، ها ويجي معاه هذا يربطوه به باش ما يهربش الطفل. زيدنا حتى زيدنا les couleurs تاعها في الرجاي باين هذيك، والله ensemble ما شاء الله 150 3 pièces. حتى هو السروال تاعو combat باهي pochette، وفيه les couleurs. كثرونا les vues، بارطاجيو صحابكم صحاباتكم. هذا البوردو تاعو، هذا يبدا من عامين حتى ل 16 سنة، les tailles تاعو كامل كاينين ثانية. ها لو حملو في الجيب بالسبت تاعو، ها pantacourt تاعو، وهذه pochette تجي لاصقه فيه. ان شاء الله اختي مرحبا بك، مرحبا بك. في زيدنا اعتذار. هذا ال rouge jaune، والله التريكو تاعها يعني حتى كطافات يشعل بالضو منا مليح بزاف، و150 راهي سومتو يعني سومه معقولة جدا يعني par rapport السلعة اللي نشوفو فيها الدور، يعني والله سومتو معقولة. دور شوف زيدنا على الشهر تاعها. شكرا اختي مريم ربي يعيشك. ها الشهر تاعو حاجة نظيفة ما شاء الله 150. دوك نعطيكم الكبير تاعو، هذا huit seize، حال تشوفها ايمن. ها واش كيفاش يجي التريكو تاعو ارماني، زيدنا عند pantacourt، هذا في الكبير خلاص huit seize بال pochette وبال short ثاني تاعو. ها شو ال pantacourt تاعو فيه les couleurs. هذا ثاني راهو 150 ensemble 3 pièces 150. غدوه راهو متوفر في المحل ان شاء الله، ما تفرق ما والو وحيده. هذا خدمة مش وقت ديمينو، ربي يعيش. والله حيدر هذا يموت على الديمينو، ها لا عمار لا ديمينو. شوف هذا في الفوت كورنر، ماركة فوت كورنر، عنوان واحد راهو تحت ريتاج قديم، مدينة جديدة علي منجلي، قدام سامسونج قسنطينه. هات pantacourt تاعو. شوف الله يبارك، حاجة نظيفة. قول حيدر نتاعها نزوجوك تلعب لنا الديمين ويحشم راه. زيد شوف لنا ال couleur الخلاف واش كاين. المهم هذا فيه les couleurs بزاف، مازالت البوردو تاعو، مازالت البوردو. شوف البوردو تاعو، وهاي ال pochette كيف تجي تاعو، هاي تجي لاصقه وتجيب السبت تقدر تركبها من اللورا. ونعطي ال pantacourt. هي ابو زيد الله حيدر سداسي كبير. فاخوك الناس كل بلي سداسي. هذوك ناتيكم تاع البنات ثاني، جبنا لكم واحد الموديل في الجين. اي من نات خويا هذا، ها نحلو كعبه كعبه دوك في السجن. هذا ensemble في ال jean بال gilet، ها كيف يجي قميجه دور السروال تاعو كيف يجي، تاع ترك فيه من عام ل5 سنين. السومه راهي 295، يعني والله السومه راهي معقولة، حاجة تاع ترك نظيفة 295. ها هاك زنعتو كي جبنا لكم ال motif تاعهم. هذا تجي في ال manches، زيد بالسروال هاك كيف يشوف. هذه تلبس normalement حتى ل 8 ans، 2 4 6 8. les manches تاعها يجيو هكا، سروالها من الداخل، الجيلي تاعها تجي من اللورا بالاخر. هذا الصغير هاو سروالو كيف يجي، 1 2 3 حتى 8 سنين. صحت هذا يجي سروالو simple نظيف، نعت الجيلي تاعو ايمن مع السبته هاد كاك. شوف كيف يجي هذا فيه حتى ل 8 ans، دور شو من لورا كيف تجي. 295 في ensemble 3 pièces في الجين 295، حاجة نظيفة تاع ترك ولا سوريا normalement. سوريا. نعطي الموديل تاعو هذا كل 295. الله يراه تقريبا، يعني شوف زي ما هذا يجي الصغير هذا في الكوتشي. هذا الجيلي الصح يجيك شغل، يجي معاه تريكو من الداخل، تريكو كيما هكا، وتجي جيلي دورة من اللورا، ها تجي كوتشي منها بالشراشف. ها هو السروال تاعها، السومه راهي 295. malgré السنة السلعة غالية، mais نحاولو نوفرولكم يعني السومه معقولة شوية برك ان شاء الله. جبت كعبه برك ايمن. هذا ثاني motif خلاف، شوف كيف يجي في الكوتشي بالشوميزي تاعو والسروال نتشوف. ثاني كيف كيف 295، ونساعدوكم ان شاء الله. جبنا لكم ثاني موديل تاع la robe، هذه فيها 1 2 3 4، حاجة نظيفة يعني بزاف خلاص في الجين، وفيها هكا، فيها هكا تجيب la robe كيما هكا، وفيها كيما هكا روبا، حاجة مليحة ليكس. صحت انا ديك برجع عدلها كيف ما تبقاش تجبد دائما باش ما يفسدوش. شوزيما الله يبارك فيها عام عامين 3 4 5. حط لك ايمج زيد نعتلم هذه. هذو حاجة ليكس ميسو متمحره شوية، mais لي حاجة ليكس كي تقول ليكس ليكس الله يبارك. شوف زيما الله يبارك تحفة هذه دور، يعني حاجة ما شاء الله. 3 pièces 4 pièces دور. شوف هذه ايمن صح، شوف دور، شوف يعني des modèles ما شاء الله اللي كاينين، وفيها les couleurs، فيها ال rose تاعها ثاني رايعه. هذيك ثاني موديل باهي، هذيك ثاني باهيه بلا الكاسكيطه تاعها شابو، سلعه نظيفة. شوف هذه انا تشوفها من هذه بيها 725 بصح حاجة ليكس. كاين مهم من تاع 200 وطلع، يعني كل حاجة وسومتها. الجيب تاعها شوك فيجي، شوك فيجي من الداخل، نظيفة بزاف. الموديل هذا ثاني رانا زدنا جبنا منه، خلصوا زدنا جبنا منه. ها هو الجيب تاعو كيجي، هذا فيه الروج، فيه في ال blanc صح. دور شو جيب عام عامين 3 4. هادو les modèles اللي كاينين. وتاع الولاد ثاني عندنا des modèles بزاف اخرين. غدوه ان شاء الله نزيدو نديرو لكم live، tellement الوقت ما كانش دوكا وشوية عندنا la charge، mais غدوه بربي ان شاء الله. ندير لكم الفيستا تاع الجي كيما وصينا، كيما وصيتونا، انا جبنا لكم منها تاع ترك، حاجة نظيفه، تجي copie تاع بنات courte، مع تلبس مع les robes، مع فيستا، حاجة مليحه. تريكوات منا كالعادة راهم 3%، مازالو كاينين تاع 3%، 35، 3%. ومرحبا بكم في حانوت الشاوي كيس.